إذا كنت تسعد بالأمور البسيطة، فلن يكون من الصعب أن تشعر بالسعادة. ملخص كتاب معادلة السعادة. إذا كنت قانعاً حراً فأنت تملك الدنيا. تأليف نيل باسريتشا، بصوت أحمد خيري. على الرغم من كثرة الندوات والدورات حول تطوير فن القيادة، والتي كنت أعقدها مع عائلات مالكة ومدراء شركات عظمى، إلا أنني اكتشفت مع الوقت أن لا أحد منهم يشعر بالسعادة الحقيقية. فجميعهم يجهد نفسه تحت ضغط العمل وضيق الوقت، وشغلهم الشاغل جمع الأموال الطائلة. كنت على الدوام أبحث عن طريقة تجعلني قادراً على تخفيف الإجهاد الناجم عن كثرة الأعمال المترتبة، وتحقيق المزيد من السعادة خلال ذلك. فقد كان ذلك يمثل تحدياً كبيراً لي، لكنني توصلت إلى مجموعة من النتائج التي تحقق معادلة السعادة بنجاح. إذن، هل تريد التخلص من التعاسة والإحباط وتحيا حياة السعداء؟ أبشرك بأنك قد وصلت إلى الكتاب الصحيح. فهل أنت مستعد لما ستجده هنا؟ الفصل الأول: يعد الشعور بالسعادة قراراً، إلا أن هناك عقبات تقف حيال اتخاذه. تكمن الأهمية من الشعور بالسعادة في أنها تمنح الطاقة الجسدية والذهنية اللازمة لإنجاز الأعمال الملقاة على عاتق المرء، جنباً إلى جنب مع الاستمتاع بالحياة. من هذا المنطلق يجب على الشخص أن يعيد النظر تجاه كل ما يحدث له، بأن يتبنى الجانب الإيجابي، وأن يكون متفائلاً على الدوام. وهذا ما يؤكده أغلب الحكماء مثل والت ويتمان وفيكتور فرانكل وأرسطو، إذ يجمعون بالقول على أن السعادة أو التعاسة مرهونة بنسبة كبيرة لردة فعل المرء تجاه كل ما يحدث. إنما يقف عائقاً أمام الشعور بالسعادة ويولد مشاعر الخوف والقلق هو الحياة القاسية والصعبة، والتي تجبر المرء على الدوام أن يكون يقظاً وصبوراً للتنافس مع أقرانه، مما ينمي لديه القسوة والتوحش أو أي طريقة أخرى تعينه لفرض بقائه وسيطرته. لكن من حسن الحظ أن يطرح لنا علم النفس طرقاً تزيد من سعادة المرء، ومنها المشي لمدة نصف ساعة، وممارسة التأمل لدقيقتين، وكتابة الأحداث التي تركت أثراً إيجابياً في نفسك، ثم محاولة عيشها من جديد، إضافة إلى التصرف مع الآخرين بلطف كدفع فاتورة في مطعم أو مساعدة الجار في دهان سور الحديقة. أما العمل فيجب عدم التفكير به خلال الإجازة، كما ينبغي أن يبحث المرء عن مجال العمل الذي يناسب شخصه وإبداعاته، لأن ذلك سيسهم بشكل كبير في نجاحه، مما سيمنحه سعادة مضاعفة. وسأدلك على كيفية ذلك في الآتي. الفصل الثاني: تتم السعادة عندما يتحقق الرضا الذاتي بتحصيل النجاح. على المرء أن يسعى دوما إلى النجاح والتميز، وأن يداوم على وضع الأهداف والمثابرة لتحقيقها، بيد أن السعادة هنا تتحقق في الدوافع من إنجاز تلك الأهداف. فإذا كانت الدوافع خارجية كتلقي الاستحسان والتعليقات الإيجابية أو الحصول على جائزة أو تكريم، فستكون تلك السعادة زائلة بمجرد حدوث عكس ذلك. لذا من الأفضل أن يقوم المرء بتحقيق النجاح سعيا للرضا عن ذاته والفخر بإنجازاته، فذلك ما يجعل العمل ذا قيمة معنوية ويشجع لبذل المزيد من الأهداف. مثلا في مباريات كرة السلة لفريق CCNA تجد حماسا بين الجمهور عندما يركض اللاعبون في أرضية الملعب بحماس وسرعة عاليتين، ولا تجد ذات الأمر في مباريات NBA. والسر هنا في كون فريق CCNA قد جاءوا للبحث عن المتعة من لعب رياضة يحبونها، بينما فريق NBA يسعى إلى المال والجوائز والشهرة. يتحقق الرضا عن الذات أيضا من خلال ثقة المرء بنفسه، بعدم اكتراثه للآراء والتعليقات السلبية الآتية من الآخرين والضحك عليها والسخرية منها، وعدم المقارنة بين ما لديه وما لدى غيره من نجاحات ومميزات. لكن ذلك لا يعني أن يحط الشخص من قيمة وقدر غيره، فالواثق من نفسه يقدر نفسه حق التقدير، ويقدر الآخرين بنفس الوتيرة. من ناحية أخرى، إن ورقة النجاح الرابحة لأي شخص هي مواصلته في أدائه للأعمال، بدلاً من تقييم العمل وتصيد أخطائه وتقويمها، لأن النجاح هو حصيلة التعلم جراء الوقوع في الأخطاء والفشل. مثلاً الفنان جون لينون قد تم سؤاله عن جودة الأغاني التي ألفها بعد تركه فرقة بيتلز، فكان رده أن مسؤولية تقييم الأغاني تقع على عاتق المستمع، أما دوره هو الغناء فقط. وفي هذا السياق علينا أن ندرك أنه من غير المناسب تحقيق الأهداف من أجل الوصول إلى الثراء، وهذا
ما سأخبرك إياه بالتفصيل فيما يأتي. اقتباس: إذا أردت أن تعرف مزاج أحدهم فما عليك إلا تحديد المزاج العام للخمسة المقربين منه، فتفاؤلهم سينعكس عليه ويؤثر فيه بكل تأكيد. الفصل الثالث: يحقق الشخص راحة باله عندما يقنع بما لديه. يظن أغلب الناس أنهم سيكونون سعداء إن سعوا على الدوام لمجاراة عالم الأثرياء وجلب المزيد من الأمور التي قد لا يحتاجونها من المأكل والملابس غالية الثمن والأدوات التي تسهل عليهم الحياة اليومية كالغسالات المتطورة. على العكس تماما، فذلك مدعاة لزيادة المشاكل إن لم يستطع المرء تحقيق ذلك. ففي الدماغ منطقة تدعى لوزة المخيخ، تنشط عندما تخطر الأفكار السلبية للشخص، ويقوم الجسم حينها بإفراز هرمون الأدرينالين الذي يزيد من وطأة مشاعر التوتر والقلق، مما يجعل المرء متأهبا لإصدار ردود أفعال قوية وعنيفة. الحل لذلك يكمن في اكتفاء المرء وقناعته بما لديه والابتعاد عن التبذير وجلب أمور لا يحتاجها، فعندها لن يقيده أيا كان مما يحققه من نجاحات ومما يكسبه من أموال. فكم من شخص اغتر بدخله السنوي العالي من منصبه الوظيفي المرموق لتحقيق الرخاء، وكلف نفسه بشراء مقتنيات غالية أو تدريس أبنائه في جامعات عريقة، وعندما قل دخله بسبب تغير منصبه زادت مشاكله. كما أنصحك بألا تحصر هدفك من العمل بجني المال فحسب، لذا لا تنسى بأن تأخذ إجازة لتريح نفسك من العمل بين الفينة والأخرى، لأن ذلك سيحقق لك السعادة في بيئة العمل. إن لم تقتنع بما أقوله دعني أبين لك وجهة نظري لاحقا. الفصل الرابع: لا تتقاعد عن العمل بالمطلق، لكن خذ إجازة منه لتجديد نشاطك. تروق لكثير من الناس فكرة التقاعد من الوظيفة الحكومية بعد بلوغ 65 لأجل الراحة من العمل، ومن أجل عيش حياة بسيطة وهادئة في قرية ما وممارسة نشاطات يحبونها كالجولف والصيد وغيرها. إلا أن هناك من يرى هذا القرار جائرا ويسبب له التعاسة، وخصوصا إن ما زالت لديه القدرة على الإنتاج في موقع مهم يخدم به الناس ويحرص على نفعهم. فمثلا هازل ماكاليون ظلت تعمل 30 عاما أخرى بعد التقاعد في منصب عمدة مدينة ميسيسياغا في أونتاريو في كندا، وكان ردها عن ذلك: ما زال هناك كثير من التحديات ولا أعرف ماذا سأفعل، وأريد البقاء في حالة انشغال. للعمل دور في زيادة قوة العلاقات الاجتماعية من خلال لقاء الناس في المؤتمرات وحفلات الطعام، ويساعد أيضا في تنظيم الوقت خلال الأسبوع بتقسيمه إلى جزء للعمل وجزء للنوم وآخر للاستمتاع بالوقت كقضائه مع العائلة أو ممارسة النشاطات المحببة. ويتكون لدى الشخص من خلاله الحافز لاكتشاف أمور جديدة والحماس تجاه الأمور الأخرى، مثل عمل حفلة عيد ميلاد لأحد الزملاء. من خلال العمل يتاح للشخص فرصة ترك بصمته وابتكار أمور جديدة في العمل، بيد أن الخروج بأفكار مبتكرة يحتاج إلى ذهن صاف، وهذا ما يحققه أخذ الإجازة من العمل لكي يقوم الشخص بأداء العمل على أكمل وجه، فإنه يستهلك طاقته الجسمانية والعقلية، ونستطيع القول إنه يحترق من الداخل. لذا يجب الموازنة بين الجانب البدني والذهني بأخذ إجازة، ولكن ليس للاسترخاء التام، بل يمكن ممارسة نشاطات تحتاج طاقة بدنية ولكن دون إعمال التفكير، كالمشي في الجبال أو التفكير دون إجهاد البدن ككتابة المذكرات. وهناك 3 أماكن تخرج فيها الأفكار الإبداعية الكامنة، وهي السرير والحافلة والحمام. فمثلا العالم اليوناني أرخميدس خرج بمبدأ أرخميدس للطفو حالما وضع قدمه في حوض الاستحمام المليء بالماء ولاحظ انسكاب الماء خارجه، فصرخ حينها قائلا: أريكا، وجدتها. اقتباس: السعادة هي عندما يتحقق التوافق بين ما تفكر فيه وما تقوله وما تفعله. الفصل الخامس: الإرادة والإيمان بالنفس أساس تحقيق النجاح. كثير من الأشخاص لم يكن يعرفوا ممارسة العديد من الأمور والنشاطات كالسباحة وقيادة السيارات، وكان يخاف من تجربتها أو لا يريد إضاعة الوقت في ذلك. لكن مع الإيمان بالنفس بإمكانية ذلك والإرادة المدمجة مع الجرأة في تجربتها استطاع ذلك وأصبح مع الوقت ماهرا فيها. إذن الأمر لا يحتاج سوى أن يردد الشخص
ويطبق هاتين الجملتين السريتين والسحريتين عندما يريد النجاح في تجربة أمر جديد عليه، وهما: أنا أريد فعل ذلك، وأنا أستطيع فعل ذلك. إن اتخاذ قرار كهذا لا يحتاج أكثر من 30 ثانية، فالجميع يضع حججا كي لا ينجز الأمور المترتبة عليه. فمثلا من يريد الذهاب إلى النادي لأداء التمارين الرياضية سيتحجج بالجو البارد، وأن تبديل الملابس يأخذ وقتا، إلا أن صاحب القرار الجريء يمكنه النوم بملابس التدريب كي لا يفوت الأمر. مثلا جيري ساينفيلد هو أحد أهم الكوميديين في العالم، وصاحب المسلسل الكوميدي ساينفيلد خلال مقابلة معه صرح أن سبب نجاحه هو الثقة بالقدرة على العمل يوميا في كتابة واختلاق النكات والدعابات، ويفعل ذلك من خلال خطة يتبعها وتتلخص بتعليقه لروزنامة، واليوم الذي يكتب فيه يضع عليه علامة، مما يجعل كثرة هذه العلامات يعد حافزا لعقله ليكتب المزيد والمزيد. فكرة بارزة من الكتاب. من المهم أن تجد الشريك الذي يتوافق مع مستوى سعادتك، وإن كنت سعيدا وحدك فسيكون من المتعب مشاركة سعادتك مع شخص لا تعلم هل سيضفي عليك مزيدا من السعادة أو سيستنزفها. الخاتمة. تحقيق الحياة السعيدة هو أمر في غاية السهولة، فهو يحتاج من المرء أن يثق بنفسه بتقديرها والرضا عما حققت من منجزات مهما كانت بسيطة، وعدم الالتفات لما لدى الآخرين من مميزات والمقارنة معهم. كما يتطلب الأمر منه الشروع بتحقيق الأهداف الموضوعة، ولكن ليس من أجل كسب رضا الآخرين، بل لتنمية الرضا عن الذات. فضلا عن أهمية العمل، فينبغي عدم التوقف عن العمل مهما بلغ الشخص من العمر، شرط ألا يرهق ذاته أكثر من اللازم في سبيل ذلك، فالراحة والإجازة مطلوبتان لتجديد النشاط. لا تقبل النصيحة، فالسعيد من يتخذ قراره بعيدا عن نصائح الناس، فما يحتاجه يجده في ذاته. ولا تنسى أن تحيط نفسك بالمتفائلين لتكون متفائلا وسعيدا. ما الخلاصة إذن؟ جميعنا يستطيع عيش السعادة التي يحلم بها، فقط فليبدأ كل منا بترديد: أنا أريد فعل ذلك، أنا أستطيع فعل ذلك.